كيفكم؟ تسلم. خلينا ننشر صورة بالفيسبوك، الكو وحدة تعلق لي، تعطيني اعجاب. صار لي 7 سنين انشر ولا وحدة. خلينا نشوف صورة احمد ياسين، شوية وجهه احمر. نشرت، خلينا ننتظر اللايكات مال. اي ضايجة، خل اقلب بالفيس. wow، صغير، صورة حلوة، خل احط like. nice. look، بنية. لك بزونة وقحة راني. خل ارد لها بتعليق. هلا. اهو هذا الزاحف، بس يلا نشوفها منو. هاي ما تجي بالتعليقات، خل اطب لها، اسحف لها. هلا. شقد سافر، ما علق، ما رد. هلا عيني. اهو، شو تريد؟ اريد سلامتك يا غالية يا بنت الغالي. ويلي، يلا. ممكن نتعرف؟ لا، غير ممكن. خل ادق عليها، هاي ما تجي بالكتابة ولو خطنا حلو. اوه، هيدا يدور، يلا خلينا نشوف منه، بس بلكي الزنجير ونقطع. الو. الو. الو، هاي وينه؟ هذا صوتك لو مستعار؟ اي، صوتي. لا لا لا. ايش بيك؟ هاي صوتي. لا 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 لا. صدق؟ يما. لا لا لا، بشرفك قولي حلو. من جديد؟ ايه. okay. وانا قمت ارجف. الو. وياك. الو، sorry. اقول لك هسه نشاور نشاور. لا. لا، ما تتفيك ام البانيه، ايش بيك؟ مو وياك، مو وياك انا. هاي شنو هالصوت؟ هذا نور الحمدان، اشوف اكثر من ابويا. صدق؟ بالقران. wow، amazing. هذا شنو amazing؟ اكل شنو بعد عمك مين اكل؟ مين اكل؟ يلا هسه نشاف لو لا؟ لا. لازم نشاف. واحد. احكي لك من الاخير. يلا. انا على السريع انحب. شلون؟ والله بيها ميزه. شنو؟ ما اعرفها والله. يلا خلينا نتعرف. اوه، نسوي هيك. انت شلون تشوفي؟ يلا اجيك للحديقه؟ لا، شو اسمك؟ هسه تسألني شو اسمي؟ غنورة. مكتوب جانتي. شنو يعني ابو جانتي؟ وامي عندها بيجامه وسميتها جانتي. بايخة ترى، بايخة قوي. وانا هم بايخ ترى. ادري ادري. يلا، انت ابوك شو يشتغل؟ ابويا؟ ايه. بابا طيار. قامت تكذب، هسه بالمجاري يشتغل. ها؟ ايه. ما سالتيني انا ايش عندي؟ ايش عندك؟ والله المول، مول المنصور كله باسمي. مول؟ wow، عنده مول، هذا زنقين. ايش عبالك؟ وابويا قاعد. وابويا على الكاشير حاطه. يا والله. يما يما يما، شو اسمه، انا عازبة ترى، يعني اقدس الزواج. يبا صدقة للزواج يبا. اشكر بعد حظي. هسه يلا اشوفك بالحديقة. ليش؟ الو، لا لا. Sorry، sorry. انت كل ساعة sorry، ويا من قاعدين تحكي sorry sorry؟ وي، شو اسمه، مو موتر، موتر، شلون اطلع؟ موتر؟ ايه، وتين. موتر؟ ايه، موتر. لك حتى المطر يومكم تختلف. اكيد، انتم شو تقولون؟ انا ابويا من تمطر يقول مطر. لا عافية، فززتني. يلا بالحديقة، شو وقت؟ راح اسال السؤال سخيف. يلا. شلون سخيف؟ لا عافية، انا لابسة كوت احمر طويل وكعب عالي. لا تسوون هيك، اضوج. هسه يلا راح اجيك. يلا، شو لابس؟ والله بنطلون. عندك سيارة؟ اي، عندي. هذا عنده سيارة، يعني زين. شوفوا قاعد حضنه، اكيد احنا ندور زناقين وفخفخة، اهم شي هاي. هسه انت وين رحتي؟ اني لا شو اسمه، يلا شو وقت نلتقي؟ انت ما سالتيني على السيارة مالتي، شو اسمها؟ شو اسمها؟ 6 بويك. شنو؟ 6 بيك. وهاي وين مصنوعة؟ هاي من المانيا علي قبل. Wow، amazing، يعني تحكي الماني؟ اقول لك هاي مو عراقية. شنو القصة؟ Amazing، انا وياك. انت وين رحت؟ يلا هسه راح اجيك. لحظة لحظة، يلا وين؟ اجيك يم المنتزه. Okay، يلا. يلا، يسعد عليك. Bye. سلام. قاعد حضنه. خل اروح لها. خل اسوي ال make up. تقبلت تقبلت، وداعا للحدائق. هلا وطلع. يلا هسه شنو؟ الحديقة. باع الشمرة. هسه هاي وين القيها؟ هذاك وصاك. Look. يما ذاك الصاك، شوفوا، wow. Look، بس لا. يما يما يما. راح اتقرب لها. يلا، اجا اجا. مساء الخير. Hello. انت مو؟ ايه، انا. شلونك؟ زينة. اشو طويل؟ لا، لابسة كعب. تنزعي؟ لا عافية. تنزعي، ماكو احد والله. يلا شو، يلا هنزع ازعته. هاش بيه؟ واثقة من نفسها. لبسي عيني، لبسي. لا. لبسي. يلا يلا، صعبة. لبسي من صدقة للكعب مالك. فيديو، خلينا ناخذ سيلفي نشرب بالانستغرام. شنو هذا الانستغرام هذا؟ فيكم؟ اه والله. بيئة. احنا بيئة من زمان. اه. اي والله. Hello، شلونك؟ Hello شنو؟ يعني hello. القرية مالتنا نقول hello. لا، شو تقولون؟ شلونك ابو محمد؟ وشنو يعني شلونك ابو محمد؟ هو كل قلبك، شلونك ابو محمد؟ بس اليوم عيد ميلادي، جبت لي؟ اه. ايه. انا انساك، ام دايه، غموني غموني. غمو. شايفه ذيك السيارة الحمراء؟ ايه. جبت لي صب ظفر نفس اللون. اي والله، غير حتى احكي ايطالي فرنسي. صدق؟ اي والله، اسمعك. إيه، شوي الماني. ايطالي هاي، اي فرنسي. يلا شوية. شفت اخو اخو. شنو يعني؟ تعرفين؟ لا. يعني شلونك؟ اي والله، بس طويلة. اي والله، وداعت شعراتك، عيوني عيوني. هسه شلون تجيني وياي؟ للبرج مال الطيور. الو. ها؟ تجي لو لا؟ ايش باقي يصفقون؟ انت شايف شو ما عرفوها. يلا، انا ما احب الطيور. طيور حقيرة. لا عافية، انا احب البسازين. مياو. احنا البزازين مالتنا تاكل تشريد. Wow. والله. لا عافية، ترى هاي مرعب. مرعب. قوي. شنو؟ آه. الو الو، ذاك هو صديقي فوفو. Hello، شلونك؟ فوفو من العرض مال المسرحية لو شنو؟ لا لا، بس انا حبيت اسلم عليه. Hello. مسرح يا معود. يلا يلا، كمل كمل، sorry. هسه يلا تجيني وياي؟ الو، هذيك تغريد. Hello تغريد، شلون؟ ما راح نقضيها سلام ها. لا لا لا، يلا يلا يلا، sorry، مو تعرف صار زمان. وتبون بدنا نخلص مع ابو زيد. لا، مو خواتي. يلا. شنو؟ هسه. وين؟ برج الطيور؟ ما اروح، احب البزازين قلت لك. ايه. اقول لك اني شو اسمه، خابرتني صديقتي افوت اروح. لا، ما تتكذب ام البانيه. شنو؟ وياك على البانيه. يلا انا اروح، bye bye. ام ذا حظك ماله طويله. الله، تعال عمي تعال. ها حبيبي، تفضل. شلونك؟ الحمد لله بخير. صحتك. حبيب قلبي. شنو هالريحه الجايفه؟ بس اللي كان قد ابوك كان استهد مو صدق شنو قبله. تعال عمي. احكي بسرعه، اختصر، شرايد؟ لحيتك بوجهي بس اوقف. احكي اختصر، شرايد؟ شكلك مال جامع، ليش جاي تمثل؟ احكي، شرايد اخوي؟ ها؟ شرايد حبيبي؟ سلامتك، بس اقول لك على هاي البنية والتقطها. يا. هاي فاتت هسه. ذيك؟ اي والله. ذيك؟ اي والله. طيب بنتي. اتباسل. بنتي. اي والله. بنتي. نعم ربك. بنتي، وين بيتكم؟ وين بيتكم؟ مازن. وين بيتكم؟ وين بيتكم؟ فقط وين بيتكم؟ بيتنا منا. وين منا وين؟ اول متلوف. وين متلوف؟ متلوف مساء تركب له 500. وين وين؟ وين؟ وين بيتكم حبيبي؟ احكي وين بيتكم؟ بس انت ايش عليك ببيتنا؟ راح تناسبنا؟ وين بيتكم؟ انت ايش عليك؟ اقول لك انت طالع يا بنتي، وين بيتكم؟ روح اقتل بنتك، ترجع علي. وين بيتكم؟ فهمني، وين بيتكم؟ بس انت ايش عليك ببيتنا يا اخي؟ لا تلح، وين بيتكم؟ لو خابر الشرطة. بيتنا يم ابوي. وين ابوك؟ ابوي يم الصوبة. يا صوبة. بالهول. ايش قد لحق؟ وين بيتكم؟ يلا بيتنا، انت ايش عليك ببيتنا؟ بنتك طلعت التعليق. انطرتك تعليق، انت ليش تسحب لها؟ ابو زيد، دشداشه مالتك عيوبي. ابو بنتي داشة، لا تنقصها. اودي انا امي تغسلها. لا، ما يحتاج، عندنا نسوان وعندنا بنتي. وين بيتكم؟ راح تنكتب. عم والله انا يتيم. وين بيتكم؟ يتيم والله. وين؟ شنو يتيم؟ يتيم من ابوي. لا قهرني، موضع هالمرة سماع مرت اللي اذا تصل هناك كسر رجليك. طيب. وعد تتكسر رجليك والله. يلا، ما اريد اشوفك، يلا امان الله. والله صاير رجال بالبقلاوه. انا ما ردت اتعارك وياه، بس شنو الفايده؟ لزمني ابوها وضربني راجدي وهاني. بعض الناس مو لعبه. القندره اللعب. بس عبايشكم هاي الا قطها محمد.